اهلا بيكم في اولى حلقات السيزون الثاني من قناه المراغين. من الاول كده حلقه النهارده شائكه ومخيفه، اي حد اصغر من 18 سنه بعد اذنكم يقوم. حلقه النهارده هتكون عن التحرش. طبعا عرفتم هتكلم عن مين؟ لا مش ده ولا برضه ده اخره يسبل وخلاص. ايوه هو ابن عندنا في مصر المتحرش بيبقى حاجه من اتنين، يا يكون حمدي الوزير يا يكون ابراهيم نفوسه. لكن هنا في امريكا الموضوع مختلف خالص. كل ما تتحرش كل ما مكانتك تعلى اكتر. الديمقراطي بيتحرش، رجل الاعمال بيتحرش، الجمهوري بيتحرش، الممثل بيتحرش، المغني بيتحرش، كله بيتحرش على كله. ومفيش مثال على كده احسن من الرئيس دونالد ترامب. ده بيعتبروه في امريكا اله التحرش عند الجمهوريين. هو اللي يتقال عليه المليونير اللي بدأها من تحت، بس بفلوسه برضه. كان الاول واحد بيطلع في الافلام الاجنبي بيقول العيال الاطفال التايهين انتوا بتروحوا يروحوا منين؟ Excuse me, where's the lobby? Down the hall and to the left. Thanks. لرئيس اكبر دولة عظمى. لو عملت سيرش بقى في جوجل على الفضائح بتاعته هتلاقي اكتر من 80 مليون فضيحة. ولو بصيت على موقع ويكيبيديا اللي هو بتاع الموسوعة ده هتلاقي ان هو معمول صفحة مخصوص للحالات الجنسية بتاعته. اول ما بدأت الانتخابات والموضوع دخل في الغميق، دوروا بقى في دفاتره القديمة وطلعوا له سيديهاته. وطبعا انتوا عارفين جابوا السيديهات بتاعته من عند مين؟ اشهرهم انا بحب اشدهم. You know, I'm automatically attracted to beautiful. I just start kissing them. It's like a magnet. You just kiss. I don't even wait. And when you're a star, they let you do it. You can do anything. Whatever you want. Grab them by the pussy. اللي الناس كلها شافته واللي اضطر يطلع يتأسف عليه يقول انا ما كانش قصدي، انا كنت بهزر. Anyone who knows me knows these words don't reflect who I am. I said it, I was wrong, and I apologize. ولا مقابلة الراديو اللي كان بتبان ان هو عامل مسابقة ملكات الجمال بتاعت امريكا عشان يخش يتفرج على البنات في اوض الغيار. I'll go backstage before a show. Yes. And everyone's getting dressed and ready and everything else. And, you know, no men are anywhere. مع ان سنهم قد سن بنته اللي اصلا ما اعتقهاش وقال لو ما كانتش بنتي. Although she does have a very nice figure. I've said that if Ivanka weren't my daughter, perhaps I'd be dating her. وصل بيه التحرش ان هو ملقاش واحدة تانية يتحرشها، راح متحرش بمراته. طبعا ممكن نتكلم عن تحرشه للصبح، بس هنذكر اشهر حاجه. بتاعت مين بقى؟ بتاعت واحده اسمها ستورمي دانييلز. ديت ممثله افلام افلام ثقافيه. ستورمي دي بقى فرشت له الملاية وعملت عليه كتاب وشرحت فيه تفاصيل العلاقه بتاعتها. وده فيديو لما طلعت في التلفزيون وكانت بتشرح قد ايه قصير الوقت اللي قضوه مع بعض. Which of these mushrooms, orange mushrooms, would most represent the commander-in-chief of the United States military? Oh, is this the one? وساعتها برضو قال ما دفعتش وما عملتش. بس اللي اتغير ان هو قاعد يتكلم عن ايده قدام الناس. انا ايدي كبيرة، انا الناس بتقول لي ايه ده ايدك حلوة يا ترامب. اصل هنا بيقول لك اللي ايده تكون صغيرة. He said I had small hands. Actually, I'm 6'3", not 6'2", but he said I had small hands. They're not small, are they? I never heard that one before. I've always had people say, Donald, you have the most beautiful hands. Right? He hit my hands. Nobody has ever hit my hands. I've never heard of this one. Look at those hands. Are they small hands? And he referred to my hands. If they're small, something else must be small. I guarantee you there's no problem. I guarantee it. This crap about the size of my hands, which are big, the size of my hand. Those hands can hit a golf ball 285 yards, right? Those are good, strong. So what do? For the rest of my life, I have the curse that I have little hands. Little hands. Take that guy. زي اي متحرش كبير بيبقى حواليه متحرشين سقنطتين، منهم المحامي اللي هو كان بيخلص كل شغله الوسخ. الستورم دانييلز برضه فضحته وقالت انه الاوراني اللي كان بيدفع له الفلوس دفع لها رشوة علشان ما تروحش معاها، وكان سايب مراته في البيت ايامها نفسه وكانت حامل في الواد الصغير بارون ده ولا اسمه ومن اول قام المحامي بتاعه اعترف بكل حاجه وطلع مسجل له هو كمان وهو بيتكلم على الفلوس
وراح برضو ترامب طالع في الاخر قال ايه؟ قال هو كان المحامي بتاعي وفي فلوس وجاب ورا. Did they come out of the campaign? They didn't come out of the campaign. They came from me, and I tweeted about it. You know, I don't know if you know, but I tweeted about the payments. والله القاضي كافانوف اللي جابه الناس كلها كانت ضده، طلع بالاخر برضه متحرش، والوليه اللي كان اتحرش بيها وهم زمان كان شارب بيره كتير، راح قالت كده، هو اللي قال كده، هو اللي قال ان هو كان شارب بيره. Yes, we drank beer. My friends and I, the boys and girls. Yes, we drank beer. I liked beer. Still like beer. We drank beer. We drank beer. Probably had too many beers, and sometimes other people had too many beers. We drank beer. We liked beer. We drank beer. We drank beer. And الولية بقى طلعت قدام الكونجرس وراحت قايلة بقى ايه قدام الكونجرس كله بقى ايه؟ الراجل ده عمل فيا كذا وكذا ومسك. Both Brett and Mark were drunkenly laughing during the attack. They seemed to be having a very good time. بس فهو برضه عين الراجل ده، وكانت اخر فضايح اصحابه بقى مليونير، راجل مليونير اسمه جيفري. الراجل ده اتمسك دعارة وصور لبنات صغيرين، ومن 12 سنة كان له قضية قديمة في فلوريدا متهموا فيها اكتر من 30 بنت تحت السن. اتحكم عليه بقى في القضية دي، اتحكم عليه ب 18 شهر، صفصفوا على 13، وخلال ال 13 شهر دول كان بيروح مكتبه يشتغل 6 أيام في الأسبوع علشان وراه شغل لازم يخلصه، وعشان برضو إيه هو محبوس بس يخلص شغله، وفي الويك إند بيروح يقضيها في السجن. مش عايزين نعطل الراجل. وكل ده كان عن طريق صفقة تمت بينه وبين رئيس النيابة أياميها، اللي كان أياميها اسمه إيه؟ اسمه أكوستا. أكوستا دوت بقى بالصدفة بقى وزير العمال في حكومة ترامب الجديد. وبرضو ترامب طلع له شرايط معاه وجابوا السيدات من عند نفس الراجل، برضه جابوا سيدات هو وشيفري وهو عمال يشاور على ستات وبتاع ويتكلم عليهم كلام مش مظبوط. وكمان طلع له مقال بيقول فيه ان جيفري دوت يحب الستات الجميله ومعظمهم صغيرين واحنا بنتشارك في الموضوع ده وروش وحياته الاجتماعيه حلوه، وعمال يقر على الراجل. لا الراجل اتحبس يا عم. بس طبعا اول ما الراجل ده اتمسك وحبسوه راح ترامب طلع قال لي انا ما اتكلمتوش من 15 سنه، وانا اصلا ما كنتش بحبه اصلا قبل كده وما بنتكلمش اساسا يعني. ويوم 9 اغسطس ظهرت اوراق قضيه قديمه للراجل دوت مذكور فيها اسامي ناس سياسيين مهمين. يوم 10 لقوا الراجل دوت شانق نفسه في الايه، بيقول لك يعني شانق نفسه في الايه، شانق نفسه في الزنزانه بتاعته تقريبا. والله اعلم ترامب بقى زهق من كتر بقى ما بيتفرج على فوكس نيوز وقلب على ايه، على روتانا سينما. وبرده الليسته وما بتخلص. كل ده والحكام العرب ما عندهمش اي مشاكل معاه خالص. اي حد في السعوديه يتمسك بحته حشيش قد كده اهوت يطيروا رقبته، بس هو يمسك ويقابلوه عادي خالص ويبقى ايه باشا وملك هناك. في مصر لو طلعت لك صورة ولا شريط زي بتوعه مستقبلك هيضيع وهتتحبس وهتتدمر. بس ايه، بس عادي احنا نروح للباشا ونقدم له ايه، نقدم له فروض الولاء والطاعة طبعا، عشان مظبطهم في الأسلحة ومظبطهم في الذخيرة ومظبطهم في الأكل وبيغمض عينه بقى وسايبهم يعملوا اللي هم ايه اللي هم عايزين، ولا بيقول لهم حموم إنسان ولا أي حاجة. خلاصة الحلقة اتحرش وانت توصل وخليك بجح ومقامك يعلى، ودي الحقيقة اللي احنا عايشينها. بس احنا بقى مش عايزين ننكد على نفسنا. انا لسه معايا التعويذة هتشتغل ان شاء الله، لسه معايا التعويذة وهعمل بيها روح الاستاذ حمدي الوزير، وهعمل له حملة انتخابية جامدة جدا في 2020 هو والاستاذ ران جيرمي اللي هيكسبوا من الراجل دوت، وان شاء الله هيحكموا الشعب. وكل سنة وانتم طيبين. وكده نوصل لنهاية حلقتنا، اول حلقة في الموسم الثاني من قناة المراغين. لو عجبتكم الحلقة دوسوا لايك، لو ما عجبتكوش برضو دوسوا لايك، وسيب لي كومنت وقولوا لي تعليقكم ايه، وجرس وظبطوني عشان اظبطكم ومع الحلقة الجاية من قناة المراغين.